السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد ما عملنا المقارب الموازي لمحور الأراتب، دابا غادي نعملو المقارب الموازي، ولكن في هذه اللحظة هادي غيكون لمحور الأفاصيل. صافي، يلاه الدراري نبداو بالتعريف. إذا كانت ليميت إكس كتونفرني بلوس لانفيني إف دو إكس كتساوي لك أ. صافي الدراري، كتساوي لك أ نفسها، يعني سواء كطونفير بلوس لانفيني او موال لانفيني. حنا غنكملو ببلوس لانفيني ديك الساعه او ندوزو موال لانفيني. اذا كانت ليميت اكس كطونفير بلوس لانفيني اف دو اكس تساوي ا، نقول ان المنحنى دا المعادله y يساوي هاد ا، يعني هاد ا هذا كنزلو هنايا y يساوي ا مقارب للمنحنى سي اف بجوار هاد بلوس لانفيني يوازي محور الافاصيل. اذا الدراري، اذا كان عندي ليميت اكس كطونفير، اذا هادشي هذا كامل هادي وهادي نجمع لكم جوج د الحالات. اذا كان عندي ليميت دي اكس كطونفير سواء بلوس لانفيني او موال لانفيني اف دو اكس وكتساوي لي ا شي عدد الدراري، شي عدد 5 ولا 6 ولا 7 على حسب ما عندي. اذا شنو التاويل المبياني كنقولوا في ديك اللحظه الدراري؟ كنقولوا ان المستقيم ديال المعادله ايكغيك اللي كيساوي هاد ا هذا مقارب للمنحنى سي اف بجوار، لحسب هنا شنو عندي. الا كان عندي بلوس لانفيني نقولوا بجوار بلوس لانفيني، الا كان عندي موال لانفيني نقولوا بجوار موال لانفيني. صافي، يوازي محور الافاصيل. صافي الدراري، اذا دابا كيف ما الطريقه كيف ما العاده تفتح راسك توجد التعريف هذا تدخلو في راسك وغادي تشد مزيان باش ما يخرجش. صافي، ورد بال هاد اللحظه هادي وان ما يتخلط لكش مع هذا. قبيل كان عندنا مقارب يوازي محور الاراتب، دابا مقارب يوازي محور الافاصل. غير في محور الاراتب كيكون عندي اكس كتساوي، وديما كيكون عندي في هاد اللحظه هنايا لانفيني، وفي المقارب اللي كيوازي محور الافاصل كيكون عندي هنايا شي عدد، وهنا كيكون عندي لانفيني. بحال نقول لك المقلوب ديال هادي، فهمتي؟ المقلوب ديال هادي المقارب الموازي لمحور الاراتب كيكون بالنسبه للافاصل كيكون بحال نقول لك المقلوب ديال هادي. هنا لانفيني كتساوي لتحت وداك ا كيطلع لفوق. صافي الدراري، ورد بان هادي اللي مهمه بزاف. هو في محور الاراتب كيكون عندي اكس كتساوي ا، وفي محور الافاصل كيكون عندي ايكغيك كتساوي ا. صافي الدراري، اذا دابا نعطيكم واحد المثال. قال لك اسيدي نعتبر الداله اف المعرفه كالتالي: اف دو اكس كتساوي 2 اكس اس 2 على اكس اس 2 ناقص 1. قال لك حدد دي اف، حيز تعريف الداله اف. ثانيا احسب ليميت اكس تنفر بلس لانفينيت اف دو اكس واعطي تاويلا مبياني للنتيجه. اذا الدراري هذا هو اللي كنسميوه التاويل المبياني. صافي، يلاه سيدي نبدا بالمثال الثاني دابا، اللي هو مثال نتمنى يكون هادشي هذا واضح هنايا. اف دو اكس اش هي؟ اف دو اكس كتساوي نعم سيدي 2 اكس اس 2 على اكس اس 2 ناقص 1. قال لك اسيدي حدد دي اف. واخا، اذا الا كان اكس كينتمي لدي اف اش غادي يعطيني؟ هنا في هاد اللحظه هادي ديما المقام مالو كيخالف الزيرو، اذا خصها تكون اكس اس 2 ناقص 1 مالا كتخالف الزيرو. يعني وشنو هي اكس اس 2؟ هي اكس ناقص 1 اكس زائد 1 كتخالف الزيرو. وعندنا واحد القاعده هو ان ا مضروب في بي كيخالف الزيرو، معناته ان ا كيخالف الزيرو و بي كيخالف الزيرو. ولا كان عندك ا مضروب في بي كيساوي الزيرو، معناتها ان ا كتساوي الزيرو او بي كتساوي الزيرو. وكيف ما كتعرفوا باللي و في مجال التعريف كتكون كنهضروا على لانترسيكسيون، على التقاطع، او كتكون كتمثلنا لا انيون يعني اتحاد. صافي، اذا في هذه اللحظه هذه يعطيني اكس ناقص 1 كتخالف الزيرو و اكس زائد 1 كتخالف الزيرو، معناتها ان اكس كتخالف الواحد و اكس كتخالف ناقص 1. اذا هاد التمثيل الدراري، ها الزيرو ها ناقص 1 ها الواحد ها بلوس لانفيني ها موال لانفيني. كيقول لك اسيدي هنايا انك خذ الاعداد اللي في اخ كاملين، ولكن زول الواحد وزول ناقص 1، زول الواحد وزول ناقص 1 وخذ داكشي اللي بقى لك كامل. اذا دي اف اش هي؟ هي اخ زول منا ناقص الواحد والواحد، اولا الا بغينا نعبروا عليه بالمجالات هي من موال لانفيني حتى ناقص 1. هنا خصني نوقف، هي من موال لانفيني حتى ناقص 1 مجال مفتوح، اتحاد عاود ديال ناقص 1 حتى ناين من ناقص 1. هاي المره الاولى من موال لانفيني حتى ناقص 1، عاود من ناقص 1 حتى لواحد، المجال مفتوح الدراري حيت واحد حتى هو ما دخلش، عاود من 1 حتى بلوس لانفيني.
انا نكتب دي اف معوضة هنايا، حيت تما جات طويلة عليها ما تساعدليش. حتى ناقص واحد اتحاد ناقص واحد حتى لواحد اتحاد واحد بلس لانفيني. صافي الدراري ردوا بالمجالات مفتوحة حيت حنا عندنا يخالف. صافي الدراري، اذا هذه هي الدي اف. دابا سيدي قالك في السؤال الثاني شنو كيقول لي؟ احسب ليميت اكس كتنفر بلس لانفيني. ها السؤال الثاني، ليميت اكس كتنفر بلس لانفيني اف دو اكس اش كتساوي؟ هي ليميت اكس كتنفر بلس لانفيني. شنو هي اف دو اكس؟ هي جوج اكس اس 2 على ايش؟ على اكس اس 2 ناقص واحد. صافي الدراري، اذا هادي اش غادي تعطيني؟ هادي راه كنعرفوها فاش كيكونوا في اللانفيني وكتكون عندنا حدوديه على حدوديه كنديو اكبر حد على اكبر حد اللي هو هنايا جوج اكس اس 2، ولتحت اكبر حد شكون هو؟ يعني هو اللي كيكون عنده اكبر اس هو اكس اس 2. هادي كتختزل مع هادي كتبقى لي غير جوج. صافي الدراري، اذا هذه هي النتيجه. اذا حسبت ليميت اكس كتنفر بلس انفينيتي اف دو اكس اش عطاتني جوج، وبالتالي شنو هو التاويل المبياني؟ هنايا قال لك عطي تاويلا مبيانيا للنتيجه. اذا حسبنا في اللانفيني عطاتني ا واللي هو في هذه اللحظه هذه هو جوج. اذا غادي نقول له المستقيم ديال المعادله y كتساوي جوج مقارب للمنحنى سي اف بجوار ياش؟ بجوار بلس لانفيني يوازي محور الافاصل. اذا هذه هي اللي غادي ننزلها هنايا الدراري، كنتمنى تكون واضحه. ها هي باينه. صافي، اذا غادي نقولوا المستقيم د المعادله y كيساوي هاد جوج مقارب للمنحنى سي اف بجوار بلس لانفيني. حنا بجوار بلس لانفيني. صافي الدراري، يوازي مالو محور ياش؟ الافاصيل. حسنا في هاد اللحظه هادي في الافاصيل. صافي الدراري، دونك هادشي هذا اللي كاين، امور واضحه وسهله ماشي شي حاجه اللي كدي التركيز. دونك ها هي الدراري، انا نوضح لكم هنايا التليفون ما بغاش يصفى. صافي، ها هي باينه هادي باينه. دونك الدراري ماشي شي حاجه صعيبه بزاف. صافي، تحاول تينا تحفظ التعريف مورا كدوز لهاد المثال ديالو اللي كتشوف كيفاش كنطبقوا داك المثال. يا سطا هادشي هذا اللي كاين الدراري. دابا غادي ندوزو الحاجه الثالثه اللي هي المقارب المائل. صافي الدراري، دونك كنتمنى تكون هاد الفقره ديال المقارب الموازي لمحور الافاصيل مفهومه مزيان وفهمتوا ديك المثال، وكذلك الفقره اللي كتقبل منها المقارب الموازي لمحور الاراتيف. دونك بالنسبه اللي عنده شي مشكل او لا شي حاجه ما واضحاش يهود لاسفل الفيديو ويكتب شي كومونتير ويقول لي شنو كاين. اذا نتلاقاو في الفيديو القادم واللي غادي يكون الفيديو الثالث اللي غادي نشوف فيه المقارب المائل. يلا السلام عليكم.